سلام البنات، كي دايرين؟ نتمنى تكونوا على خير وبخير. عواشر مبروكه، عيد مبارك سعيد، تزيدوا وتعاودوا. اليوم غدوزوا معايا واحد النهار تحضيرات العيد بلا حولي، حيت هذا العام ان شاء الله ما غاديش نعيدو، يعني ظروف خاصة وعادي، زعما ماشي مشكل. اي واحد النقطة اللي بغيت زعما نقولها لكم هي ان خصنا نربيو وليداتنا على القناعة، ونربيو وليداتنا على ماشي دايما كلشي كاين، ونربيوهم على الشبعه، ما نربيوهمش على الجوع وعلى اللهفه. كما قلت لكم البنات، نربيو ولادنا على الشبعه ونربيوهم على القناعة. راه الاباء فاش كتكون ديك كيشوفوا الولاد فاش كيشوفوا امهم وباهم قانعين بداكشي اللي كتب الله، شابعين، شي حاجة كاينه، ما كايناش ماشي مشكل، عادي جدا، يعني ماشي ضروري. حنا براسنا هذا العام خديت شوية ديال الكبيده، دابا نشارك معاكم وصافي، الله يجعل شي بركة. ودابا انا راني كنفطر. بالنسبة للناس ديال النظام، انا واحد الحاجة اللي عجباتني الصراحة، راه كان وجهي هذا كله من هنا طبايع، وهاد البلايص راه باقي واحد شوية، الا لاحظتوا راه باقي شي طبيعات هنا، صراحة ما بقاوش فيا الطبايع، بداو كيتحيدوا. هذه واحد الحاجة اللي كانت معقداني بزاف في وجهي، وصراحة دوك قوة les produits، داكشي اللي كنشوفو ما كيقنعونيش. واخا زعما كنتبع بزاف ديال البنات وداكشي، ولكن صراحة داكشي ما انا من نوعي واخا نشوف شي وحده دايرة شي produit ما غاديش نمشي نشريه، يعني ماشي غير نشوف اشهار غادي نتبعها، لا، حيت كل وحده و la peau ديالها، كل وحده يعني ما غاديش ما كنتبعش زعما الموجه اللي كاينه وصافي، ما عليناش. شنو بغيت نقول لكم، واللي عندها جلد الاوزه، اللي عندها جلد الاوزه، داك الجلد كيكونوا دوك، هذاك حتى هو ما بقاش كنعقدني، ما بقاش حتى هو. دابا انا دابا شي شهر وشي حاجة اللي متبعة النظام، قاطعه الدجاج، الحليب، الفورس، البيض، الخضرة قليل بحال هكا، الشتا القرعة الحمراء واخا من المسموحات، القرعة الحمراء درتها غير soupe، ما درتهاش شي حاجة، ما طيبتهاش، درتها غير soupe هكا مع الفرماج وصافي وكليتها. هاد اليومين انا نقول لكم شنو وقع لي. هاد اليومين كليت اللحم، كليتو نهار من نهار وحسيت براسي ما مرتاحاش. دابا هاد النهار لا، هاد النهار غناكل غير الروز وغنسلق بطاطا صافي، ما غاديش ناكل شي حاجة ثقيلة هكا وصافي. انا من داك النوع الصراحة انا ما كنقدرش على الصيام. كشنو كندير حتى كنجوع عاد ناكل، نجوع مزيان وناكل، يعني كنبقى واحد المدة عاد كناكل صافي. هادشي اللي كاين. ودابا الفطور ديالي نيت ديال النظام، هانتوما هاد ال pain de mie هذا خديتو من كارفور، عندي 16 درهم. المهم حنا عندنا في الحوانت هنا في افران راه داير شي ما عرفتش 20 درهم باش داير، كارفور داير 16 درهم. حنا راه افران الحوانت عندنا اكثر من les supermarchés الكبار، كارفور وداكشي باش تعرفوا. ما عليناش صافي. غادي ندير معاه شوية ديال النوتيلا، وعاوتاني الطريف غندير معاه شوية، غير شوية ديال ال confiture، ما غنديش نكثر حيت ما حاسه براسي ما كليت بزاف البارح، كليت بزاف، ما دابا لا ما نكثرش. هادشي اللي كاين. دابا غادي نفطر نشرب القهوة ديالي وصافي. وواحد الحاجة استفزني واحد الفيديو هاد الصباح صراحة والله، واحد كيبيع الحواله ولا كساب ولا ما عرفتش الناق ولا ما عرفتش شنو هو هذاك، وجالس كيضحك على الشعب، كيقول لهم هو دابا خليوه يبعبع، كانوا كيقولوا خليوه يبعبع، ودابا هما كيقلبوا على الحواله وما لقاوهمش. صراحة عنده الحق، الا جينا نشوفوا عنده الحق 100%، حيت حنا اللي كنديروها لراسنا. حنا ما عندناش ديك القضية ديال واحد الحاجة انا ما قدتش عليها ما ناخذهاش، واحد الحاجة غلات ما غناخذهاش، ما عندي ما ندير بها، علاش غناخذها انا بداك الثمن؟ شنو غتفيدني؟ يعني الماكلة normalement خصها تكون، يعني الناس اللي والله الا دابا فاش تبعت النظام ما كتغرينيش الماكلة ولا نشوف شي شهيوه وتحلوا لي عينيا ونبدا كنشوف لا لا، عادي جدا. حتى هذا النظام كيخلي لك القناعة، والله العظيم. يلا البنات نخليكم دابا، غادي نفطر ومور داكشي غنوريكم شنو خدينا للعيد ان شاء الله، نشارك معكم داكشي اللي خديت وصافي. وغتدوزو معايا النهار كامل حيت غادي نخرج، غادي نمشي لإيموزار نتقدى شي حاجات هكا خاصيني وصافي. هادشي اللي كاين زعما هاد النهار، هادشي اللي غادي ندوز. وان شاء الله عاوتاني نهار العيد غيكون واحد الفيديو زوين انا وشهيده، وهادشي اللي كاين. تنتلاقاو، نرجع معكم نوريكم شنو خدينا. هانتوما البنات بالنسبة داكشي اللي خدينا للعيد، راكم كما قلت لكم غادي نعيدو. طبعا خدينا الدواره، كنت déjà صايبتها. دابا هادشي كله غادي نديرو في هاد البانيو، غنخليه حتى الصباح ان شاء الله، حيت déjà كنت خديتها ونقيتها مزيان وقاديتها. وفي الصباح غنفيقو ان شاء الله، غنفطرو وصافي، ونصبو الدواره ديالنا ونقادو الجمر ديالنا صافي. هادشي اللي كاين. هادي خلاص، هادي الدواره، هادي الدواره، وهادي الكبده، هادي الكبده الله داكشي صافي، وهادي الكلوه، وهادي الشحمه. الشحمه عندي جوج بيتات ديال الشحمه صافي. هادشي غادي نخليه بحال هكا، غادي نديرو غير في الثلاجة، غنحطو غير في الثلاجة حتى غدا الصباح نصبح على خاطر. وغدا الصباح ان شاء الله احنا معيدين، الحمد لله على كل حال، الحمد لله. بنادم ما يتقلقش، بنادم ما يتعصبش، اللي مكتبها الله هي اللي غادي تكون، وكل واحد يمشي على قدو، يمشي على جهدو وما يكلفش على راسو، وهذا ما كان. المهم دابا غادي ندير هادشي كي قلت لكم، غادي ندير هادشي في الثلاجة وصافي. غادي ندخل شهيده، ندخلها تعوم، غادي نعومها وصافي. والغدا اليوم قلت لكم غندير غير رز بطاطا هكا وصافي، وتاكلها الطنجره وغادي نشارك معاكم صافي. هادشي اللي كاين. هيا شهيدة هبطي الموزار، نجيبو الصخرة ياكي، ونجيو الصخرة د العيد ونجيو ياكي. شنو غنديرو اخر؟ شنو نديرو اخر؟ ما نعرفت. ما نعرف. سلام البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ عيد مبارك سعيد، تعيدوا وتعاودوا باش كنتمناو ان شاء الله يا ربي ندخل عليكم بالصحيحه والسلامة. ايوا قولوا شاد، يلا قولي للشيدات، قول لهم عيد مبارك سعيد. عيد مبارك سعيد، تعاودوا. تعيدوا وتعاودوا. تعاودوا. تعيدوا وتعاودوا. شنو اخر؟ شنو؟ عيد مبارك سعيد، تعيدوا وتعاودوا. بخير، عيد مبارك سعيد، تعيدوا وتعاودوا، يدخل علينا ان شاء الله بالصحة والسلامة وطول العمر يا ربي للجميع، وبشير زيق يا ربي لاختي ولبنتي ان شاء الله، والبنت اختي ان شاء الله، وليا ان شاء الله تا انا. يلا bye bye، عيد مبارك سعيد.